تعالوا نروح للمؤتمر الصحفي لمارسيل كولر بعد هذه المباراه، عشان فيها او في هذا المؤتمر الصحفي كلام مهم جدا من مارسيل كولر، نشوفه ونرجع نكمل كلامنا. Ich glaube, das in der Pause angesprochen und dann war zweite Halbzeit war besser provoziert, war besser umgesetzt auch und klar, am Schluss ist dann hektisch geworden wieder, weil wir einfach auch noch zu wenig Ruhe. الشوط الاولاني برضو كان عندنا صعوبات، الشوط الاول احنا صعبنا في الجيم على نفسنا، كنا بنلعب بالكرات شويه مفكرين نخترق ما بنتحركش كتير. الشوط الاولاني عدى بدون ما نعمل كل اللي احنا عايزينها والتراخي اللي انا بتكلم عنه، فبين الشوطين اتكلمت مع لعيبه ازاي ان احنا نغير ده. نزلوا الشوط الثاني كانوا احسن شويه، كان حاولوا ان هو يكون في ازعاج اكتر للمنافس، في حركه اكتر، في محاولات اكتر واختراق اكتر. جبنا جون بعد كده، بدات بعد اخر المباراه اصابتنا حاله بتيجي كل فتره كده من التسرع في وقت المفروض ان انت تبقى هادي اكتر. التسرع ده بيتسبب ان انت تفقد الكره كتير، فبيبدا المنافس ياخد الكره يبدا يخلق عليك محاولات او يحاول يروح، فده بيخليك تخسر جهد، في حين ان انت وانت هادي بتبقى محتفظ بالكره، المفروض تنقل الكره تكون هادي بالكره. ده احنا افتقدناه في اخر المباراه وده هنتكلم فيه لان ده لازم نتحسن فيه في الفتره الجايه احسن من كده. Ja, die war natürlich ein wichtiger Spieler in dieser Saison. Er ist jetzt aber nicht mehr da. Und andere Spieler, die spielen anders als er. Hamdi, طبعا بالتأكيد كان لاعب مهم جدا معانا وكان ليه دور كبير معانا الموسم ده في كل الأدوار اللي كان بيعملها. لكن كل لعيب حالة مستقلة، أنا ما أحبش إن أنا أقارن لعيبة ببعض، اللعيبة اللي موجودة بتأدي وأنا بحاول كمدرب إن أنا أطلع من كل لعيب أحسن ما عنده. وان المجموعه كلها تبقى متسقه مع بعضها، لكن كل لاعب ليه مميزاته وكل لاعب ليه سماته الخاصه، كل لاعب حاله فرديه لوحده، فانا ما بقارنش عمري لعيبه ببعضها او اقارن حد بحد، كل واحد ليه ادوار وانا بشوف الادوار ومميزات كل لاعب وابدا ان انا اوظفها في مصلحه الفرقه، لكن انا مش في مجال ان انا اقارن حد بحد، واحنا قادرين ان شاء الله ان احنا نلعب ماتشات كويسه. Und wir müssen uns verstärken, wir müssen neue Spieler holen, suchen, aber da ist jetzt aktuell noch nicht so weit, dass wir da schon Verpflichtungen bekannt geben können. احنا فرقه كبيره واي فرق كبير لازم بيعمل تدعيمات عشان يقوي نفسه، محتاجين ان احنا نقوي نفسنا دايما طول الوقت، وده سمات كل الفرق الكبيره، لكن احنا ما قررناش اي صفقات او ان احنا ما خلصناش مع اي لاعب عشان نتكلم في النقطه دي. Ja, das ist natürlich sehr wichtig, gerade wenn man so viele Spiele hat, so viele Meisterschaften und Turniere spielt, dann ist wichtig, dass man natürlich auch rotieren kann. Das geht nicht, dass fast immer die gleichen spielen, weil irgendwann bist du müde und das haben wir jetzt auch gesehen. طبعا مهم جدا التطوير، انا بشوفه من اساسيات الكوره، بالذات مع فرقه بتلعب ماتشات كتير جدا زينا وعندها بطولات كتير بتشارك فيها في وقت واحد، فلازم يبقى كل الفرقه جاهزه. ما اقدرش ان انا اعتمد على عدد معين بس من اللعيبه، والا هيجي في لحظه من اللحظات هيبقى اللعيبه دي هتنهار بدنيا وذهنيا ونفسيا، فلازم ان انا دايما ببقى بغير فيهم طول الوقت وان انا اخليهم كلهم على مستوى متقارب عشان اقدر ان انا اقدر اعدي بيهم كل المراحل دي او البطولات دي كلها. احنا شايفين بعد دوري الابطال مثلا، بطوله دوري الابطال اثرت بعد الفوز بالبطوله، اثر ذهنيا على لعيبه كتير ان بدات الدوافع تقل شويه، بدا يحصل استرخاء شويه، فبتبقى محتاج تدوس على نفسك كمدرب او كمان كلعيب ان انت تطلع من الحته دي وان انت تجيب مستواك وتجيب دوافعك عشان تقدر تجيب احسن ما عندك، وده اللي بيساعدنا فيه دايما برضو التدوير، ان الدوافع بتتغير، اللعيبه بتشارك. عشان كده كمان مهم ان انا طول الوقت اللعيبه دي معايا بقى لها 10 شهور كلهم بيتمرنوا معايا نفس التدريبات كل يوم، مهتم بكل اللعيبه زي بعض بالظبط، بحيث ان انا اي لعيب بيتحط مكان لعيب تبقى المنظومه شغاله، اللعيب بينزل اللي نازل عارف امتى بنضغط امتى بنرجع امتى بنلعب طويله امتى بنلعب القصيره، كل ده خلاص اللعيب حافظ المنظومه بتاعتي لانه معايا 10 شهور مهتم بيهم كلهم زي بعض، كله بيشارك، بحيث ان احنا طول الوقت نقدر يبقى عندنا فرقه كامله جاهزه طول الوقت، ما يبقاش في تاثير مع غياب اي حد. يا كلار aber es gibt keine Mannschaft, die jede Torchance verwertet. Und wir schießen viele Tore, wir sind auf dem ersten Tabellenplatz und wir haben trotzdem noch viele Torchancen. طبعا ده بيحتاج عشان خاطر ان احنا نجيب جوان اكتر، احنا لغايه دلوقتي طبعا الحمد لله احنا في المركز الاول في الدوري، يعني متصدرين الدوري، اقوى هجوم،
اكتر ناس بتخلق فرص، لكن بنضيع جوان كتير. ده بيحتاج جزء منه تركيز، شراسه، هدوء امام المرمى، وجزء منه بيبقى تدريب كمان، ان الواحد يدرب اللعيبه اكتر على ده. لكن لما يبقى كل 48 ساعه بتلعب ماتش، يعني ماتش وبعدين يومين وبعدين ماتش، بيبقى وقت التدريب بيقل كده كده، فبيبقى الفرصه ان انت تحسن اللعيبه في الامور دي بتقل شويه. لكن احنا بنحاول قدر الامكان نشتغل معاهم في الوقت القصير ده، ان احنا نحسن الحاجات دي، وان احنا نكون اكتر هدوءا، اكتر شراسه وتركيز قدام الجول. Bin aber auch froh, dass wir uns viele Möglichkeiten rausspielen, weil das heißt auch, dass wir uns Torchancen rausspielen. Aber klar, als Trainer auch oder die Spieler auch wären sicher auch selber froh, wenn wir noch mehr Tore schießen würden. Ne? Und das ist. لكن أنا أكيد كمدرب برضو من الناحية التانية سعيد جدا بكم الفرص اللي بنخلقها، لأن ده بيبين برضو الشغل اللي إحنا بنعمله، إن هو بيخلينا نوصل لجون كتير. لكن وأكيد ده برضو اللعيبة حاسة بيه. اكيد هيسعدني اكتر ان الفرص دي تبقى اكتر منها اهداف، ونفس الشيء بالنسبه للعيبه. زي ما قلت لحضرتك، محتاجين تركيز اكتر امام المرمى وشراسه اكتر، هنقدر نجيب جوان اكتر من كده. طيب، يعني كلام مهم، وتحدث مره اخرى مارس الكره عن اضاعه الفرص السهله، قال انه بعض الامور لها علاقه بالتركيز وبعض الامور لها علاقه بالتدريبات، وانه ما فيش وقت طبعا، ضغط المباراه ما يخليش انه يحصل تعديل للاخطاء دي. بس هي مشكله اعتقد الاهلي هيحلها الموسم اللي جاي بلاعبين جدد، تحديدا في الناحيه الهجوميه، يكون عندهم فعاليه اكبر من اللاعبين الجيدين اللي موجودين دلوقتي. يعني انت متخيل الاهلي يعني عايز يعلي على نفسه؟ هو الاهلي افضل خط هجوم في الدوري، افضل خط هجوم في البطوله الافريقيه، بس هو عايز يعلي على نفسه الموسم اللي جاي عشان لما يوصل بهذا الكم من الفرص يقدر يسجل اهداف كتير.